بقويتانان مرحينا يسكرسوس تفاتخم كبرات أحواتن حاتن صقا قويتانا يسكرسوس نعخاتكم يخون لومي النريو معراف شومن تايو كمتي تنبيد دانيال نصنع زلنا كم معراف حادة حيزنا كساب معراف شو حتى بسحنا لنا حجة معراف شومن تخن مهارينا مو بالطعمي نزي جزينان اوانان كنفولتون تدا خوينا ناي قدن تنبيد دانيال كنصنع لنا وما تنبيد دانيال معراف شومن تا كنمهار كلنا تنبيد دانيال بملئتا 12 معراف ኣለዋ إذا كلت 12 معراف زلونكا أب كلت إنا نخفلن مالتيو كم معراف حادة كسام معراف شوعات زلوزي ستح هذا حادة مصحفيو كم معراف شمنت كسام معراف 12 زلوخا ندانيال نتايل ونيرو تميستير أمود أتا زمن كم زقلس تزاريبو نيرمو زتحاتمه مو جينكا بزناي مودعتا زمن زتجلس مصحف ويكا تا ابرا يوحنس معرف 10 تجلس ازلا نيشتي جنصلتي مصحف تباهيلا زلا ازي تنبي دانيال كم معرف شومنته كسام معرف 10 تخلته زلو قرب كبد بلايو ازيو طلق زبله ترجم زلو ويو ندحراي زمن زخون زقلص يمو اسكي انا نسخومن حجوين كم تزحالف اغزيابير كغلصلنا تنبي دانيال معرف شومنته كنغنصلو خلنا أملاخنا بكل حق زبلنا بكل قنع زبلة ما أتانك مرحناسي صلوت كيرنا هنكفتو إنامو حبيرنا نتسلي ياو قدس እግዚአብሔር አቦ ምስጋና ሁሉ ንዓኻ ይኹን ስለቲ ዘይውዳእ ውህበትካ ስለቲ ዘይውዳእ ምኽርኻ በብግዚኡን በብሰዓቱን ትገልጸልና ተብርሃልና ስለዘለኻ ነመስግነካ ኣለና ሕጂኻ እግዚአብሔር ኣምላኽ ንዓይኒ ኣሕዋተይን ብመንፈስካ ክትገልጸልና ልልምነካ ኣለና ሰዓትና ተረከቦ ጊዜና ንስኻለፎ ብስም ወድኻ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣሜን معرف شومنته كاب حدث حزنا كنرينا معرف شومنته بملئتا كنودع بتاعمي جزء كوسدلنايو كاب معرف حدا كساب معرف 10 حدا زلو كنصنعينا تي ترفخا قال معلتي بخلت خفال غيرنا انا معرف شومنته كنريا مالتي نجزات نجس برشات صر بلنا مالتي ابسال سيتعمتو نعيد دانيال دحرتي مجمريا تገልጸለይ راي تገልጸለይ لنا مالتي اب تنبي دانيال معرف شوعته بحلمي زترأيو ነገር ነይሩ ابزخا برأي تገልጸለይ لنا مالتي برأي كاريخو كري كلخو دما ابتا ابا ورجا ايلام زلا كتما سوسان نبوركو برأي ريخو ابطا ربع إليكا نبوركو لنا عينت يالعيله ريخو نوخا كلت زقرنو دعل اب قدم تربا دو إلو نبره اتن كلت اقرنت دما لعل زبلا ين فتحانتي قنا كاب تحانتي لعل زبلت هي اذا اورا لعلتها دحاريا زوصت بلنا حجي تاير يرو مالتي اب تنبي دانيال معراف شوعته 4 اراويت ريو اب تنبي دانيال معراف شومنتجن كلت انسساتات يزردلو كلت انسساتات حجي عينتي مسل عالكو كلت زقرنو دعل يبلنا مالتي كلت زقرنو دعل كلت قرنخ بلنا خلو سلطانيو ابت مالت ماهرنا هنا ابت نايت ميدانيال معراف شوعته اتوم 10 اقرنتي زياتهم نجستات يلو مالت نجستات مالت يلو مالت ስለዚህ እዘን ክልተ قرن زياتن እንታይ እንዘም ማላኽተልና ምስተናይ ትንቢት ዳንኤል معراف شوعته وين ممسسال አሎ እትድቢ ሕጂ بغن وصي يبلنا مالت بغن وصي يبلنا مالت ስለዚህ ሜዶን ፋርስ እዩ ሜዶን ፋርስ ክንብል خلنا ميقودونيان بيرشان بحبار كوينوم بمكففال نتجزاتيوم زمحدرو نيروم نتناي بابيلون تمحدرو زنبرت جزات مالت سلازي ازي كلت قرني زلو دعول مخا مجمعها معر نيرم كمزي كونفدريشن معر نيرم بيرشان ميدونن معر جزاتات نيرون دحارجين اتحانتجين لعل زبلت يايلوا مالتي دحارجين تا حانتي تا حانت قرنجين ازيا لعل زبلت يايلوا مالتي حجي ازم مجمريا از دعول زماني بعلو مصحف قدوس انتاي قبرلنا يترجملنا مالتي كاب بعلنا كمزيو غريخيو ويكا ميدونيو كاب نبل بعلو انتاي قبرلنا مسيلكم يترجملنا فقد عسرا كنكيدنا افقد عسرا كنكيد كلنا انتاي دبلنا انت دايلنا اذا
دعول الودلو ميدون فارس بزبل ترجمة أو جليس ولو إتزرع خيو كلت زقرنو دعول نجستات ميدون فارسنيو كلت مالت حجي زي دعول زي بعلو مصحف قدسنا أفقد عسرا كندري خلنا إتزرع خيو كلت زقرنو دعول نجستات ميدون فارسني لمالت حجي زين ميدون فارسين دحرجين تحنتي كابتا حانت العل زبلتها لنا مالت اب تاريخ كنريو خلنا حجي مجمريا بابلون كتورد كلا ميدونيو زي داريوس اب غزا زنبره مالتيو حجي ام مجمريا ندحر رينا بمكففال يغزو نيروم دحرجين اب تنبي دانيال معراف 10 كنري خلنا جين بيرشا نغوس بيرشا يبلنا مالتيو ويكا نغوس فارس يبلنا تنبي دانيال 10 فقد حدا خنري خلنا انتي بلنا نيكيروس نغوس فارس ابتا سالسيت عموتو نتي بشاصر تسمي دانيال دابله يتقس مالتي حجي اتا حانتي كابتا حانت لعل زبلت ميدونن بيرشانين بحساب نيرن دحر جين امود اتا يزبلا حجي بتا تقسي اتا حانت كنا كابتا حانت لعل زبلت يا اذا اورا لعل تزخا دحر يا زوصت لنا سلازي ميدوناويان نتحتي تحتي لهم بيرشاويان جين اب نغسنت قصلو انا النرئ مالتي كابزي اتحزنا كننبب كلنا معراف 10 حدا كنرئ خلنا بيرشا زبلالو ويكا فارس مالت بيرشاويان مالتي سلازي الساتوم لعل كم زبولي زغلط زلو مالتي زوم كلتا قرنخا ميدون فارس مخانن ابزرينا لنا فقد 4 اتي دبلا دما نمعراب ابيلو نسمين ابولو ندبوب ابيلو بقرنتو يفلس نبره يواغا نبره مالتي يفلس نبره حجي مسمنتاي نتحازازي احج انتحريلنا كمتي تمهرنا يبتن بيداني المعراف شوعته اتي دبي سلسته اب افو عصمي حيزنير مثلا كلاماتي عصمي حيزنيرو زم سلسته زي اتو منتاي لنا يمنيرنا حدا نبابيلون يزم مالخت لنا نتا حدا ليديا مالت نتركي يزم مالخت لنا نيرنا اتسالساي كا نغبص مالتي حجي لك مسو زماساسلو نغرات كابز حجي انتايلنا لنا ندوبوب ابيلو بقرنتي فلس نبره خلنا خلو بدوبوب من ياتركم تدايلنا غبصي ناب غبصي غصو انتاي اتي كستايو يسفحون يروتي غزاتو مالتيو እንደገና نسمين كا يبلنا مالتيو نسمين كا تركي ويكا ليديا تباهيلا تصوع زنبرت ناو يفلس نيرو اتحادخا نابي قص يلو ولا نمعراب كا زي ني بابيلون زمالخت مالتي انا كستفر كلخو انه ديبلا كمعراب ابزبان كلها مدري مصه نمدرخا ايتن كان ازي ديبلازي امنغو عينتو مريت قرن نبره حجي ديبلان دعول ننبيني دعول بقيع مالتي تبعتاي بقيع مالتي ديبلاها تبعتاي تيل مالتي زي چوغوار ديبلازي تبعتاي مالتي حجيتاي تذكروا اب تنبي دانيال معراف شمانده ودا 14 بيت مقدس زبلالو حجيتاي نذكر انت دايلنا ابتي اب اسرائيل ابتي اغولغلوت ناي بيت مقدس كاتو خلو ابتي معلتاوي زكايد اتي دعول ويكا بقيع زغبر نيروم مسواتي ابتناي معال متعراقين فلاي انترا انبيبكم ابزلاوين 16 لكم بعال متعرا انتايم زقربو نيروم تراينا دعول زي كونس ديبلا اچايو رقلون كلته ديبلا يمصو تحاده ني عزازيل تحاده ني املاخ حجينه ني املاخ حريدوم يوم مسوات غيرهم لتيليك كان حنسا اب عمت ناب تقدس قدسان زاتو سلازي نغر منجدنا از ديبلا ناي معالتاوي زكايد زنبره ناي مسواتيو اتي دعول ناي معالتاوي زكايد زنبره ناي مسواتي زمالخت كونلنا خلو اتي ديبلا جين اب عمت حنسا اب بعل متعرا زكايد زنبره نعو يمالخت مستناي بيت مقدس ركب الله تحتي لنا خنرق خلنا تانيشتي قرني نتناي كل معالتي كم زترفوتوين او الزارب على ما مستناي بيت مقدسي انت يالو
ርክብ ኣለዎ ማለት እዩ ሓራይ እዚ ዲበላዚ ንሱ ናብቲ ክልተ ዝቁርኑ ፍቅዲ 6 ዘንብብ ዘለኹ ንሱ ናብቲ ናይ ክልተ ዝቁርኑ ኣብ ቅድሚ ርባድ ደው ኢሉ ዝረአ ክወድዑን መፀ ብነድሪ ሓይሊ እውን ጎየዮ ብለና ማለት እዩ ሕጂ መን እዩ ዝዋግኦ ዘሎ ኢልና ንሓስብ መን እዩ ዝዋግኦ ዘሎ ነዚ እውን ትርጉም ሂብሉ ኣሎ ትሕት ኢልና መን ምዃኑ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ዲበላዚ መን እዩ ካብ ምዕራብ ይመጽ ይብለና ኣብቲ ፍቅዲ 6 ኣነ ከስተብል ከለኹ ኖ ዲበላ ካብ ምዕራብ ኣብ ዝባን ኩላ ምድሪ መፀ ካብ ምዕራብ ሕጂ ብወገን ምዕራብ ዘላ ካብ ሜዶን ወይ ካብ ፔርሻ ብወገን ምዕራብ እትርከብ መን እያ እንተዳኢልና ግሪክ ኣብ ከለኩ ኣንፈት እውን ይሕብረና ማለት እዩ ኣንፈት ይሕብረና እንተዳእቲ ዲበላ እቲ ድዑል ሜዶን ፋርስ እንድሕር ኮይኑ ካብኡ ብወገን ምዕራብ ኣብቲ ካርታ እንድሕር ኢና ግሪክ ኣላ ማለት እዩ ስለዚ ካብ ምዕራብ ተበጊሱ ክብለና ከሎ ግሪካዊ ኣሌክሳንደር ዘግሬት ማለት እዩ እዚ ሕጂ ትሕት ኢልና ልክዕ ከምቲ ናይቲ ድዑል ዝረኸብናዮ ትርጉሙ ኣብ ፍቅዲ 20 ነዚ እውን ልክዕ ትሕት ኢልና እንድሕር ኢናዮ ኣብ ፍቅዲ 21 ትርጉሙ መን ምዃኑ ኣብኡ ሓቢርልና ኣሎ እስኪ ንርአዮ ፍቅዲ 8 ፍቅዲ 21 ፍቅዲ 21 እቲ ጨጓር ዲበላ ድማ ንጉስ ዮናኒ እታ ኣብ መንጎ ዓይንቱ ዝነበረት ዓባይ ቅርንኻ እቲ ቀዳማይ ንጉስ ይብለና እዚ እቲ ቀዳማይ ንጉስ ይብለና እዚ ንኣሌክሳንደር ዘመላኽት እዩ ኣብቲ ናይ ኪንግ ጄምስ ቨርሽን ኣብቲ ናይ እንግሊሽ እንድሕር ኢናያኻ ብንጹር ግሪክ ይብለና እቲ ዮናኒ ይልወደሎ ንጉስ ዮናኒ ይልወደሎ ኣብቲ ናይ እንግሊሽ ግሪክ ይዝብሎ ግሪክ ስለዚ መንግስቲ ግሪክ ምዃና ኣብዚ ሕጂ እንታይ ሓደ ዓብ ነገር ተረዲእና ኣለና ማለት እዩ ንሱ ናብቲ ክልተ ዝቁርኑ ኣብ ቅድሚ ርባድ ደው ኢሉ ዝረአኽዎ ድዑል መፀ ብነድሩ ሓይሊ እውን እንታይ ገበሮ ጎየዮ ናብቲ ድዑል ዝቐርብ ከዓ ርአኽዎ ኣዝዩ ከዓ ተቆጥዖ ነቲ ድዑል ወቕዖሞ ክልቲአን ኣቕርንቱ እንታይ ገበራ ሰበሮ ነቲ ድዑል ወቕዖሞ ክልቲአን ኣቕርንቱ ሰበሮ ስለዚ እንታይ ይገብር ኣሎ ኣሌክሳንደር ዘግሬት ነዘን ክልተ ንሜዶንን ንፔርሻን ማለት እዩ ነዘን ክልተ ግዝኣት እንታይ ገይርዎን ስዒርዎን ማለት እዩ ከምቲ ኣብቲ ዳንኤል ምዕራፍ 7 ከም ዘፅናዕናዮ እዚ ኣሌክሳንደር ወይ ከዓ እቲ ናይ መንግስቲ ግሪክ እቲ ነብሪ ሕጂ ብመንግስቲ ግሪክ ትምሰል ኣብ ምዕራፍ 7 ዘሎ ትንቢት ዳንኤል እቲ ድብኻ ብሜዶን ፋርስ እዩ ዝምሰል ብጎኒ ከም ዝወፀ እዩ ዝገልጽ ስለዚ እንታይ ገይርዎ ከም ድሰዓሮ ማለት እዩ እንደገናኻ ወቕዖ ብለና እሞ ክልቲአን ኣቕርንቱ ሰበሮ ናብ ምድሪ ኣውደቆን ረገፆን እቲ ድዑል ንምቋሙ ሓይሊ እንታይ ሰኣነ ብጣዕሚ ኣሌክሳንደር ዘግሬት ከማን ተባሂሉ ኣዝዩ ብርቱዕ ሓያል ዝነበረ እዚ መራሒ ናይ ኣሌክሳንደር ዝነበረ ከናግፎ ዝኽእልካ ኣይነበረን ማለት እዩ ወላ ሓደ ከናግፎ ዝኽእል ደመነ እቲ ዲበላ ግና እምብዛ ዓቢ ኮነ ብለና ኣብ ታሪክ ክንሪኦ ከለና ካብ ኣቴንስ ካብ ግሪክ ናይ ኣቴንስ ከተማ ኣትሒዙ ክሳብ ናይ ሂንዲ ቫሊ ደሎ ኣብ ክንደይ ዓመት ተቆፃፂርዎ እንድሕር ኢልና ኣሌክሳንደር ዘግሬት ኣብ ውሽጢ 3 ዓመት ተቆፃፂርዎ ዘገርም ነገር ኣብ ውሽጢ 3 ዓመት ዝኣክል እዚ ኩሉ ሃገራት እዚ ኩሉ ግዝኣት ተቆፃፂርዎ ሕጂ ምስ መን ክዋጋእ ኢሉ ከማን ብጣዕሚ ይሓስብ ይጭነቕ ከም ዝነበረ ኣብ ታሪክ ክንርኢ ከለና ወዲ 33 ዓመት ይመይቱ ብምንታይ ይመይቱ እንተዳኢልና ብኩናት ኣይኮነን መይቱ ብኻልኻል ኣይኮነን መይቱ መስተ ዘስክር መስተ ብምስታይ እዩ ህይወቱ ሓሊፋ እዩ ዝብል ኣብቲ ዛንታ ወዲ 33 ዓመት ከም ኣባሃላ ከማን ክርስቶስ ምእንቲ ህዝቡ ክብል ወዲ 33 ዓመት መይቱ ኣሌክሳንደር ካ ምእንቲ ገዛእ ርእሱ ክብል ወዲ 33 ዓመት መይቱ ኢሎም ገለ ሰባት ክምስሉ ሰሚዕዮም ኣለኹ ማለት እዩ ሕጂ
دحر جن تزجرم نجر جن مس برتع مالتي تدي بلا جنا أبى فقد شمون تقدم ببلغهم تدي بلا جنا انبزا عابي كونه مس برتع تا عبايك أرنون تاي جبرت تسبرت مس برتعس تاي كوينا تا عبايك أرنون تسبرت لنا مالتي مستسبرت أب كنداخا 4 مرئات أقرنتي نبر 4 نفاسات السماي أبيلن وصاب لنا مالتي زين 4 مرئات قرني يوندلو كينغدوم ويكا أبتنا إنجليش كينغدوم يزولن منغستا نبر 4 منغستا تتخفافيلا مالتي تا منغستي أبتشعو زنبرت مالتي إذن عبيت منغستات زياتن أوشتن حنت هاجر طرح يكون عندما حضرة قلين بمبرا قلين معراب قلين بدوبوبين مو زيا نناتن منغست حيزن تايكوينن أبربعتن تايكوينا تخفافيلا مالتي أبربعتين تخفافيلا إذن 4 منغستات ويكا كينغدوم انتاي بحالا نيرن أبينا جزي إنك منغستن دقا أما نيرن ترأينا متى حانتي أنتيغونديس تبهال أبي كلتا 283 كساب 268 زنبرت معراب غريخ زناي غريخ جزئات مقودينيا زخباب زي ناي معراب جزئات تبحيلي زفلت زخا أنتيغونديس تبحيلا تفلتها منغستيا اتا خالا ايتي مبرا الوادلو نمبرا أبيلا نبر 4 نفاسات ندي الوندلو نبر 4 معراب مبرا دبوب سمين نبر 4 مالتي اتا بمبرا زنبرت كم بعد سوريان مسوبوتاميان تجزء زنبرت كا سيليسيد تبعال أبي 310 تخلتن كساب 68 قدم لدته كريستوس زنبرت جزءات ويكا كينغدوم يزي اتا سالسيتي بيتولوميس تبعال بيتولوميس كاب 323 كساب 30 قدم لدته كريستوس ندوبوب جزء تفلس زنبرت جبسي كم بعل جبسن كبابيان زنبرا زي حدا جزءات كينغدومي اتا رابعيتخا سمين مالتي سمين كا أتلايدس الوالو أتلايدس كاب كلتا 263 كساب 233 زنبرت إذا كم بعل بإرغاموسن كبابيان تم حدر زنبرت يعني سلازي أبربعة تخفافيلا منغستي ألكسندر مسموته مالتي ألكسندر ولا حدا سبد سعره يلن مسموته جن اتا منغستو بعلا أبربعة تخفافيلا مالتي حجي حانتي كاباتن يبلنا مالتي حانتي كاب حانتي عندما نوشتي قرني وصت جي أب تنبي دانيال مراب شوعته كم استمهرنايو اتا نوشتي قرني ن روماويت بيت كريستيان كاثوليكيا تمالخت اتي أراويت نتي أرماوي روماويت كتملكت كلا اتا قرنخا ن باباساويت روما تا روما حجي اب كلتن دينا نخفلا نتم اغسطس قيصر جوليوس قيصر غلز بحال زنبرو ارماويان زم حضرو زنبرو دحر جن كاب 538 اتحيزا اب اوروبا اب معرب اوروبا تم حضر زنبرت جن روماويت بيت كريستيان كاثوليك حجي كلته ستيجنا نري ابتناي تنبي دانيال معرف شو حتى اتا اراويت نسو اتي ناي حصاوي منغست خونكلو اتا نشتي قرني كاب ازوص دحراي مالتي دحر زوصت كن نتا ناي روماويت بيت كريستيان كاثوليك كم تمالخت رينا لنا ابزخا لك تماساساليت مالتي ابتنبي دانيال معرف شو حتى نشتي قرني دبلالو ابتنبي دانيال معرف شو منطقه نشتي قرني زبلالو مالتي حجي زي نشتي قرني كابي اوصي انت دايلنا حانتي كابتن ديت تخفافلا 4 كينغدوم ويكا منغستات مالتي كاوي اوصيا نساوين ناب دبوب ناب مبراق ناب كبرتي هاجر ابيلا ازيا عبيت بلنا مالتي جبت جزيتي جزاتا زسفحفحاتلو ناب دبوب كبلنا خلو ناب جبص وغن مالتي ناب جبص مالتي
ናብ ክብርተ ሃገር ክብለና ከሎ ናብ እስራኤል ማለት እዩ ድሓር እታ ካልኻ ናብ ደቡብ ናብ ምብራቅ ክብለና ከሎኻ ግሪክ ማለት እዩ ብወገን ግሪክ ናኡ ከይዳ ማለት እዩ ስለዚ ብወገን ምብራቅ ክብለና ከሎ ግሪክ እያ ትርከብ ብወገን ምዕራብካ ብወገን ደቡብካ ግብፂ ናብታ ክብርተ ሃገር ኣቢላ ኣዝያ ዓብየት ክብለና ከሎኻ ናብ እስራኤል ማለት እዩ ሕጂ እዛ ንእሽተይ ቅርኒ እዚኣ ዘገርሚ ኣነ ከምቲ መጀመርታ ዝበልኩም ንምንታይ ትንቢት ዳንኤል ሕጂ ነፅንዖ ዘለና እንተዳ ኢልኩም ሓቂ ሓይሽ እዋናዊ እዛ ንእሽተይ ቅርኒ እዚኣ ምፍላጣ ኣዝዩ ኣገዳሲ ምክንያቱ እሳ ንህዝቢ ክርስቲያን እተሳድድ እትቀትል ደማዊት እያዛ ንእሽተይ ቅርኒ ከምቲ ዓንቶ እዩ ዝበልኩም ኣብ ትንቢት ዳንኤል ምዕራፍ 7 እውን ከም ተማሃርና ንህዝቢ ክርስቲያን ተሳድድ ደማዊት ቤተክርስቲያን እያ ሕጂ እዛ ንእሽተይ ቅርኒ እዚኣ ክሳዕ ሰራዊት ሰማይ ዓበየ እዚ ሕጂ ኢሌጋል ማለት እዩ ዘይሕጋዊ ማለት እዩ ማለት እግዚኣብሔር ዘይሃቦ ባዕሉ ብገዛእ ርእሱ ነቲ ስልጣን ናይ እግዚኣብሔር ንምቁፅፃር ክሳዕ ሰማይ እንታይ ዓበየ ይብለና ማለት እዩ ኣዝዩ ዓብይ ክኸውን ተመጣጢኑ ሕጂ እሞ ካብቲ ሰራዊትን ካብ ከዋክብትን ሓያሎ ናብ ምድሪ ኣውደቆም ረገፆም ካብለና እሞ እዛ ንእሽተይ ቅርኒ ካብ ሰማይ ስሒባ ድያና ከዋክብትን ሰራዊትን ኣውዲቃ ኖ ክሳዕ ሰማይ ዓበየ ይብለና ክሳዕ ሰማይ ዓበየ ይብለና ማለት እዩ ዕብየቱ ክሳዕ ሰማይ ዓባይ ኮይና ይብለና ማለት እዩ ሕጂ እንታይ ገይራ ሰራዊት ይልና ኣሎ ሕጂ ሓደ ግዜ ሰራዊት ኢሉ ዝፅውዖ ነገራት ኣሎ ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ እዚ ሰራዊት እዚ ንምንታይ ዘመላኽተልና ሰራዊት ዝብል ኣብ ዘፃ 7:4 ንህዝቢ ኣምላኽ ወይ ሰራዊት ይብሉ እስኪ ንርአዮ እዚ ሰራዊት ዝብል ቃል ከዋክብቲ ወይ ሰራዊት ዝብል ነቶም ፀሓይ ወርሒ ከዋክብቲ ነዚኣቶም ወይ ከምኡ ብሎሚ ሰራዊት ሰማይ ብሎሚ ንመላእክቲ ሰራዊት ዊን ይብሎሚ ንመላእክቲ ከዋክብቲ ይብሎም ሰራዊት ይብሎም ንህዝቢ ኣምላኽካ ሰራዊት ይብሎም ሕጂ እዛ ንእሽተይ ቅርኒ ንመንያ ትረግፆም ዘላ ንመንያ ተውድቆም ዘላ ንመላእክቲ ድዮም ኣይኮነን ንፀሓይን ወርሒ ከዋክብቲ ድዮም ኣይኮነን ንመንዳ እንተዳ ኢልና ንህዝቢ ኣምላኽ ስለዚ ካብቲ ሰራዊትን ካብ ከዋክብትን ሓያሎ ናብ ምድሪ ኣውደቆም ብለና ከሎ ነቶም መላእክቲ ዘይኮኑ ነቶም ሰባት ነቶም ቅዱሳን ምዃኑ ማለት እዩ እጂ ኣብ ራእይ ዮሃንስ ኣብ ዘፍጥረት ዘፀአት ምዕራፍ 7:4 ክንከይድ ከለና ፈርዖንካ ኣይ ክሰምዓኩምን እዩ ኣነኻ ኢደይ ኣብ ግብፂ ከንብር እየ ንሰራዊተይ ንህዝበይ ደቂ እስራኤል ካብ ምድሪ ግብፂ ብዓበይቲ ፍርድታት ከውፅኦም ይብለና ኣብ ራእይ ዮሃንስ ምዕራፍ 1 ካ እንድሕር ርኢናኻ ከዋክብቲ ይብለና ኣብ የማናይ ኢዱሲ 7 ከዋክብቲ ነበሩ ይብለና እዞም 7 ከዋክብቲ እዚኦም ኣገልገልቲ ናይተን ቤተክርስትያናት ምዃነን እዩ ዝገልፅ ስለዚ ኣብዝኻ ነቶም መላእክቲ ዘይኮነ ትረግፆም ዘላ ዛ ንእሽተይ ቅርኒ ንመንዳ ነቶም ቅዱሳን ማለት እዩ ነቶም ቅዱሳን እስኪ ኣብ ፍቅዲ 24 ማች ንግበረን ምዝያ ኣተሓሒዝና ምስቲ ናይ ትንቢት ዳንኤል 8:24 ከነንብብ ከለና ነቶም ቅዱሳን እንታይ ከም ዝገበረቶም እዛ ንእሽተይ ቅርኒ እዚኣ ከም ዝረገፀቶም ከም ዘጥፋኣቶም ኣብኡ ገሊፅልና ኣሎ እስኪ ፅቡቅ ጌርና እንዳንበብና ማታን ክንከይድ እንዳተረዳእና ከነንብባ ኢና ሓይሉ ክብርቲ እዩ ሓይሉ ግና ኣይኮነን መስተንክር ዝኾነ ጥፋኣት ክገብር ክሰልጥ ወይ ንሓያላት ንህዝቢ ቅዱሳን ድማ ከጥፎም ንህዝቢ ቅዱሳን ድማ ከጥፎም እዚኦም እዮም ቶም ሰራዊት ኣምላኽ ወላ ሐዋርያ ጳውሎስ ክገልጽ ከሎ ኣብ ኤፌሶን ምዕራፍ 6 ብዘሎ ኣጽዋር ኣምላኽ ልበሱ ይብለና እቲ ኣጽዋር ኣምላኽ ንለብሶ ሕጂ ከምዚ ናይ ሮማውያን ወይ ሰራዊት ሴፋ ድብል ኣሎ ድርዒ ድብል ኣሎ ሄልሜት እዚ ቁራዕ ርእሲ ዝብል ኣሎ ሕጂ እዚ ክንለብሶ ከለና እንታይ ኢና ንመስል ሰራዊት ኢና ንመስል ማለት እዩ ንዓና ከም ሰራዊት ይምስለናይ ከም ከዋክብቲ ይምስለናይ ሞ እጂ ዛንሽተይ ቅርኒ እዚኣ ወፀት ክብለና ከሎ ክሳዕ ሰራዊት ሰማይ ዓበየ ሓራይ
مو كابت سراويتن كاب كواخبتن حيالو نام مدري انتاي قبرهم او دقم رقصهم كا مالت اطفهم مالتي دحر فقد عسرت حاجه ريك ساعتي حلقه سراويت كوا تاي قبرلو تعبيلو اذا حلقه سراويت زي حجي منيو اندحريلنا حلقه سراويت احنا سراويت كنكون كلنا مسفن ناتنا مالتي مسفن ناتي ناتكمن مسفن ويكا حلافينا مخانو نمغلاصيو موزخا من يز حلقه سراويت تباين لولو ويتانا مدحينا يسكرسوسي نمفلاطو بزح ايشغرناني اسيو حلقانا نسيو حلافينا نسيو فطارينان تبجاوينان جايد جبرنا زلو مالتي امو نعو كيترف انت يجبرلو تعبيلو رايو نعو كيترفه نيسوس كريستوس تعبيلو انتي تعبيو مستناي تمي دانيال معراف شوعات كم زنببنايو عبي نجر تزارب تاني شيء قرنسي اف توهبا عبي نجر كا تزارب لعلا عما إلنا نيرنا السخ انتي اذا رماويت بيت كريستيان كاثوليك انتي لعلا عما تزاربو نجر ترحاليو حاتيات كحدك اخئلي زبل مالتي حاتيات كحدك اخئلي دبل اتي باباس ازي حدا كابتي زعابي نجر ويتانان مدحينا يسوع كريستوس غبر زغبا نعو يعبيلو له مالتي وانا اخ غبر زخيل يزول له مالتي سلازي تعبيلو خلنا خلو بزح نغرات الله مستنا يرا يوحنس 13 وين ابتاز حلفه انبيبنا نيرنا نمصراف املاخن نمحدورن اتا بيت مقدس مالتي حجي رماويت بيت كريستيان كاثوليك انصار يسوع كريستوس يا تخيد الله بز عالم زيا اب سماي بيت مقدس الله ابز بيت مقدس غيرا اب سماي كهان غويتانا يسوع كريستوس الله ابز كهان بمغبارا انتايا نتي ناي غويتانان مدحينا يسوع كريستوس ايو اغلغلوت بغهدو انتاي تصابون تتحالالخون هلاوا كابزي حد عبز خونه تمرتي كنمهار نخلينا سلازي اب عالم ملو بزي كرماويت بيت كريستيان كاثوليك حتيات كحدق يزخل اتبل كالئ بيت كريستيان بفصم يلبون نتناي كل معالت مسواتخا كابو اتروفو بلنا ازي حجي تاي مالت نتناي كل معالت خبلنا خلو ما كل معالتي نتناي غويتانا مدحينا يسوع كريستوس اغلغلوت زي ناي كل معالت خبلنا خلو قطا نافت بيت مقدسينا نخيد افت بيت مقدس معالتاوي زكايز زنبر اغلغلوت انتاي انتدايلنا حدا ابت قصرن ابت قدستن معالتاوي اغلغلوت يكاينيرو حدا مسوات مالت مسوات ناي غويتانا مدحينا يسوع كريستوس كنت تغبر زلا رماويت بيت كريستيان كاثوليك ابزي ناي قدس قربان كهبو خلو نتي حبستي مسليلو انتاي يبلو ازي ناي بحق سغا ناي غويتانا مدحينا يسوع كريستوس حجي قصالي سي يسوا كم زلو غيرميم حجي دقربو وبتناي قدس قربان كقربو خلو ازي حجي نحنا قدس قربان نغبر كلنا مثالي دالو مبر نتي انجيرا نسو سغا غويتانا مدحينا يسوع كريستوس يكونن اتي وينخا نسو دم غويتانا مدحينا يسوع كريستوس يكونن تايدا مثالي ازي بلعو ازي سغاي بلعيلو ازخا دمي يستيلو اساتهم جن لك كوميم غبرمو نتي ناي مسواتي ناي غويتانا مدحينا يسوع كريستوس انتاي غبرولو كنت غبرولو حنساب نحوارني يسوع كريستوس تسقيلو اب ابراهيم معراف 9 تدا انبيبنا حنساب نحوارن ابرمايت بيت كريستيان كاثوليكن قصالي يسوا كم زلو ام دقربو بتناي قدس قربان كقربو خلو تي اتحساسبهم حدا نزي انتاي غبرولو مالتي يترفولو مالتي قال ابتي معالتاوي زكايد زنبره ناي بيت مقدس ابتي قدس قدسان كانت يالو ابتي قدس مبر ابتي ناي معالتاوي ندلولو ناي معالتاوي دكايد زنبره اغلغلوت ناي يسوع كريستوس نتي اب سماي زكايد زلو نعو يتفولو ابتي قدس اندحر اتيناخا قنديل الله اتي مسوي عطان الله انجيرا مرأي الله اسو حجي نعو انتاي تغبر لا روماويت بيت كريستيان كاثوليك تترفولا اتي انجيرا انتايو قال املاخي روماويت بيت كريستيان كاثوليك ناي اغوست ناي كاله مصحفتي استوسخلوتي 72 ابيلي كمان تدي تغاغي 72 مصحفتي زلوم توسخي ناي كابت ابتي لعلتن مصحف قدس نعو اندا غبرو وداسي ناي مريم الله ناي كاله مصحفت له
بمحواس حجي نتي إنجيرا ولا حنتي مباخعتي ويكا لبيتو زيبلو صوري زخونة إنجيرا نترك الأملاخ زمالاخت نعو انتاي تقبرولا تترفولا مالتي حقق زي أبير كم زغيرت رئينا نيرنا أب دانيال معرف شوعته حجها نتك الأملاخ كم زحا وصوتون خالي صحفات كم زقبراتلون نعو انتاي تقبرولا تترفو الله مالتي تصولتي عطانك السو قطا انتاي زمالاخت تعطان صولتي زمالاخت ناي روماويت بيتكريستيان كاثوليكا وماريام لمنلنا እንዳበሉ بماريام جيرميم نابستود اتو مالتي حجي نماريام ابناي ኢየሱስ ክርስቶስ ተኪኦም አዘለው ንሳ ሞንገኛ ሙኻና ባጌርናይና ናብ ክርስቶስ ክንበጽሕ ንኽእል ድብል ነቲ አገልግሎት ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ቶታል እንታይ ገብርዎሎ የትርፍዎሎ ሞዛኒ ሸይቅርን እዚያ ንመን ያተማላኽት ተዳይልና ንሮማዊት ቤተክርስቲያን ካቶሊክ ያተማላኽት ማለት እዩ ንሳ እያ ነቲ ናይ መዓልታዊ ዝኾነ ነገር ተትርፎደላ እታ ማሕደሩን መቅደሱ እንታይ ኮነት ፈረሰት ይብለና ማለት እዩ ስለዚ ሰብ ናብ ክርስቶስ ዲኽመጽእ ዝግባ ናብ ካህን ክርስቶስ ዲኽመጽእ ዝግባ ወላስ ናብ ዛናይ ምድራው ካህናት ማለት እዩ ኩሉ ጽና ይገብሩ ዕጣን ይገብሩ ቤተ መቅደስ አሎም ካህናት አሎም እዚ ብሙሉ ልክ ሕጂ እዚ እታ ማሕደር መቅደሱን ፈረሰት ብለና ደሎ ምስናይ ራእይ ዮሐንስ ምዕራፍ 13 ኣብቲ ናይ ምዕራፍ 7 ትሚዳንኤል ከነጽንዕ ከለና أو أنبيمنا نرنا حجوين انت رأنايا صقم يبولون حجي أو بتاع ما حضروين فرست الوالو بزيا إذا ما حضر زي انت داينا بيت المقدس نتا بيت المقدس أب سماي كريستوس زقل قلادلو نعا تسعررا دلا كل انتن أب تقدسن أب تا كأسرن زلوا تسعررا لا حجي مجمّريا اختعطو خلاها بتقصري مسوينا نركب السون نتناي ويتانا مدحينا يسوع كريستوس مسواتي كنت تقبل الله رمايت بيت كريستيان كاثوليك بدحري زولو جبرا مالتيو زي جبرا مايكا تمكتي زمالاخت تمكتكا كنت تقبل الله حصانات اندات امق حصان ايات امقن بيت يسوع كريستوس حصانات كنت امق كريستوس اي عززنان ስለዚህ حصانات ቆልዑት ብምጥማካ ነቲ ናይ ጎይታናን መድሓይና ኢየሱስ ክርስቶስ አገልግሎት ኮንቱ ትገብረላ ኣብቲ ውሽጡ ተኣቲናኻ ከም ተዓንቶ ይዝበልኩኹም ኩሉ ኡደሎ ንብረታት ብምሳሌ ተገሊጽ ዘሎ ብሙሉኡ ሓደ በሓደ ኣብዚ ምድሪ እዚ ተትርፎ ኣላ ሕጂ ምስቲ ዛዕባታ ጸረ ክርስቶስ ወይ ከዓ ናይ ሮማዊት ቤተክርስቲያን ካቶሊክ ኣብ ራእይ ዮሐንስ 13 ካብ ባሕሪ ዝወፅእ ኣራዊት ይብሎ ስግደት ኣምልኾ ዝደሊ بزلا مدري تقري مخاد الدحرت أراوي سعبت نتأراوي سجدتو نتقبل وين سجدلو زبل قالالو سجدت يقبلي إلنا نيرنا هايمانوتن بوليتيكان كا يتأمري حجي أب كلاي تسولن كي خاوري باولوس كا بسبب أي جليس ولو سبب أي ود تعمز ود تتفقد مفرس حقين دابله أو جليس ولو تناطو كرايتيريا بقلت جليس ولو أبتن بدانيال نريوت على كريستوس كا بنيشتي كرني بزبلينا النريو مالتي جي نابتنا يرى يوحنس 13 فقدي شدشته كنرخيت كلنا نمصراف املاخن نسمون نمحدورن يبلال حجي ابزي محدر تبلالا ابزي اخا نمحدور تبل نتوم اب سماي زنبروين كصرفهم عفو كفته مصرافي حجي مصرافي نحده سب صبو ستاين دا غبره خلو انصارو اندحر تخيت تخونكا نعو مصراف مالتي مو حطيات كحدق يمبال بيت مقدس ابزي مغبار كل نغرات انصار ناي كريستوس زكاي زلو ازي انتاي نانبلو ناي صره كريستوس ينانبلو مالتي مو تا محدروين تاي كونت فرست يبلنا فرست سلازي كساب زعا امصنينا يالنا ابز قصلكا كاب معرف 12 اتحيزنا كسا مود اتا زلو مصنعاتي كنغبرولينا نوح سلازخونت غيزي سلازوسد مالتي مو تخاتاتلو وازا تمرتزيا ازيا تقاميتيا نبرخت كتكوننا تخيليامو ابز قصل بسلام يرخبنا سلازي نبرنا غيزين ساعاتن صلوت غيرنا كنعصينا غويتا غويتوت نغس نغستات لعول هياو እግዚአብሔር አቦና መስክነካ ስለዚህ ጊዜ እዚ ተመስገን ስለዚህ ሰዓት እዚ ተመስገን ወእግዚአብሔር አምላክ በብግዚም በብሰዓቱን ትገልጸልናን ተብርሃልናን ስለዘለኻ
نمسكنك لنا نسمع كلهم برختك سدد لهم نهيوتنا خا نسخا تتنقق الله نبزحات نبرخت نبزحات نمدحانو مخنيات كتكون እግዚአብሔር ንልመነካ ለና ስለዚህ ነበረና ተመስገን በስም ተፍቅሮ ወደ ኢየሱስ ክርስቶስ አሜን